النجم يوسف الخال، اهلا وسهلا فيك عبر كاميرا Music Nation. اهلا وسهلا فيكم، انتم دائما موجودين وين ما كان. مبروك نجاح تشيلو. الحمد لله. قديش هلا حضرتك سعيد انه للمرة الثالثة الثنائي مع النجمة نادين نسيب نجام عم ينجح كمان؟ ايه، ما في شك، يعني اثبتت التجربة انه كانت ناجحه، بس للاسف كل شيء له نهايه، وكل كل تجربه بتصير كل مرة، يعني تكرار التجارب بصير اصعب واصعب لانه الافكار بتصير اقل واقل. فلا، ما في شك انه كانت ثالث مرة كمان ناجحة. يوسف، شو هو الشخصية اللي بتحب تجسدها على الشاشة او القصة اللي بتحب تجسدها على الشاشة؟ في كتير بعد شخصيات، في كتير قصص. بتحب انت؟ لا، انا ليك بيني وبينك بحب الاعمال التاريخيه، مش مثل او حتى اشرقت، لا بعد اقدم، يعني بعد بحب روح على المرحلة الاقدم، يعني ابي بالصحاري بهالاشياء. يعني لا، في عندي بعد تجارب ما عملتها، حابب ارجع اعملها. يوسف، بعد أشرقت الشمس وأشرقت الشمس sorry، مسلسل سوا، حضرتك كمان بيجمعك بالممثلة ومقدمة برامج ايمي السياح. خبرنا عن هذا المسلسل وامتى رح يبصر النور؟ مسلسل انتاج شارل شليلا، اخراج شيلاي Production، مثل ما قلت مع امي سياح، كتابة ريني فرانكوديس، عمل لا يقل شأنا ولا انتاجا من اي عمل عم نشوفه، يعني بيحترم المشاهد وبيحترم ال quality يلي عم تتقدم بالمسلسلات مؤخرا. ف لا، بوعدهم يعني بقصة تأليف خاصة، يلي هو هذا صار مطلوب، يعني هلا خلص خلصنا شوية انتقادات على الاقتباس، هلا بنحمل انتقادات على التأليف. قصة حلوة، رح يحبوها الناس. خبرنا هيك شوية تفاصيل عنها، scoop ل Music Nation. ولا خبرية رح خبرك. لا، قصة اكيد في دائما قصة هال couple يلي بصير معهم شغلة مستحيل تجمعهم. بس يوسف، كمان حلقاته طويلة، مثلا 60 حلقة أو هو 30 حلقة؟ لا لا، 30 حلقة و30 40 حلقة، يعني تقريبا بين ال 30 و 40 حلقة. وببلش مبدئيا بالموسم الجديد اللي هو عم نحكي بشهر 10، شهر تشرين الأول، على محطة عربية ومحلية أكيد. إلى جانب هيدا المسلسل، شو في أعمال عم تحضر له؟ في أفكار عم تنطرح هلا، وفي هيك اتصالات، وبتعرف هلا مرحلة الرياحة بعد رمضان، كل المحطات منهكة، المنتجين منهكين، حتى الممثلين منهكين، يعني ما حدا عم بفكر هلا يفوت بمشروع أكثر ما عم بفكر شو الخبطة الثانية أو شو التجربة الثانية، وكل ما عم تصعب أكثر، يعني عرفت كيف؟ يوسف، شو هو العمل اللي بتحب يجمعك بأختك النجمة ورد الخال على الشاشة؟ أي عمل ممكن يجمعني مع ورد، على شرط ما تكون دور الحبيبة. كل شيء تاني ممكن يحصل، وشرف لإلي إنه انجمع بعمل مع ورد، سبق وعملناها بطائر المكسور، انعرض على LBC.